خلات عندي plaisir. كيفاش كيبانو في الضوء، كيبانو زوينين. حتى الماكلة قالت لي عندهم زوينه، donc غنجربو. كنت باغا نخدم من شي ان، هي ماشي مغربيه، هي ايطاليه، ثقافة اخرى وجنسيه اخرى وبلاد اخرى بعيدة عليك، تقدري تلقاي واحد الشخصية كتشبه ليك. هذه بعدا اللي فيها هاد الورد rose حمقاتني. تاو داو معايا ناخد نلقى شي دار. ملي جيت انا vraiment ماما ولات ظريفة بزاف، ما كتنقرش عليا. شوفوا كيخاف، هزاتو. Ho detto a loro che tu molto gentile, molto simpatico. شوفوا هادو شحال فنين. تخيلوا معايا انا تشهيت ماما نسمعها كتندر، تخيلوا. عرفتي واحد الريحة فيها البلاصة بعدا في انا ساكنة راه واعره. سلام، ça va؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. اليوم ان شاء الله غادي يكون فيديو مختلف. حتى اليوم خارجه مع صاحبتي، ولكن ماشي مغربيه، هي ايطاليه. تعرفت عليها زعما ماشي بزاف دابا، والصراحة واحد البنت ما عرفتش نوصفها لكم، واحد البنت حلوة بهذا المعنى هذا، ظريفه، متواضعه، كتعاونني بزاف. تعرفت عليها في الخدمه، كتعاونني بزاف لا في اللغه، زعما واخا ما عنديش اللغة مزيان، غير كنبدا الهضرة كتكملها هي. vraiment ما عرفتش كيفاش كتفهمني، ولكن انا ماشي ما عنديش اللغة باش نشرح لكم، ولكن ما عنديش ديك اللغة ال perfect، يعني ما كان بعض المرات راه جملة مفيدة ما كنقدرش نقادها باش زعما تعرفوا هاد القضيه. بعض المرات كنهضر بها مزيان، بعض المرات كنوحل. donc هي vraiment كتعاونني بزاف بزاف بزاف، لا في الخدمة لا في كلشي، في كلشي vraiment. و vraiment كتشجعني. تخيلوا كتبقى تسولني، كتقولي زعما واش ولفتي، شنو حسن، واش حياتك هنا ولا حياتك في المغرب؟ كنبقى نشرح لها، كنقول لها راه حياتي في المغرب مختلفة بزاف على هنايا. انا في المغرب زعما كنت عندي صحابي هادي. كتبقى تقول لي شوفي راه حتى هنا غديري الصحاب، حتى هنا، يعني فهمتوا، بحال كتبقى تصبر فيا، فهمتوا. و vraiment عزات عليا بلا قياس. وحتى هي هاد الخرجه هادي vraiment هي اللي proposاتها، قالت لي زعما واش بغيتو نخرجوا نفطروا من بعد نمشيو هكا ندورو شويه؟ قلت لها زعما بالفرحات عليا، فهمتوا، حيت حتى انا كنبغي كنكتشف، يعني راه الا تصاحبت مع شي وحده طاليانيه راه غادي نقدر شوية نتعرف. ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، ولكن شي حاجة مزيانه بالنسبة ليا، يعني غادي نولف شويه، غادي نتعرف على ناس جداد، بزاف ديال الحوايج، donc راه شي حاجة مزيانه. donc هادشي اللي كاين. المهم غنوريكم بعدا واحد الحاجة درتها. المهم انا مشيت درتها exprès باش ماما تعصب وتنكر عليا. انا ما عرفتش علاش، واش ماما تبدلات، واش انا ملي كنت في المغرب راه كانت ماما كتنقول عليا صباح وعشية على اي حاجه. ملي جيت هنا vraiment ماما ولات ظريفة بزاف، ما كتنقرش عليا، كتبقى تسول فيا. ما عرفتش واش حيت الغربه، واش حيت بعيدة عليها، ما عرفتش علاش. داك علاش مشيت صوبت ضفاري بلا ما نقول لكم الثمن، حيت ماما الا قلت الثمن غادي نقول عليا نيت. درت le gel ودرت في واحد ال couleur اللي ماما ما كتحملهاش، ما كتحملهاش، ودرتو باش ماما تقول لي علاش درتي هذا. تشهيت، تخيلوا معايا انا تشهيت ماما نسمعها كتنقر، تخيلوا. المهم انا راه دابا حشمانه نوريها الفيديو. المهم درت le rouge، ما عرفتش واش كيبان في الفيديو مزيان، ولكن راه زوين، vraiment زوين. درت ليه واحد l'effet اللي هكا في الضو داكشي كيبقى، فهمتوا، كيعطي داك l'effet ديال كيبري وداكشي. وهادشي اللي كاين. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتكملوا حتى الاخر. وبغيت نقول لكم بالنسبة للناس اللي كيتفرجوا فيا، ما تنساوش ديروا abonner و like وعلاش لا des commentaires، غتشجعوني بها بزاف وباش نزيد نكمل. و vraiment شكرا على les commentaires ديالكم، راه كنشوف كلشي وكنجاوب كلشي. Des commentaires زوينين بزاف وشكرا. يعني كاع الناس اللي كيتفرجوا فيا وعجبهم ال contenu ديالي كنقول لكم شكرا، ونتمنى نبقى بحال هكا. الا بغيتو هكا شي حاجة نصورها لكم ولا des فيديوهات نديرهم، proposيوهم ليا في les commentaires وغنديرو علاش لا. المهم نوريكم ال outfit. انا دابا كنتسنى في صاحبتي وغنهبط عندها لواحد البلاصه، حيت هي مسكينه غادي تجي عندي بالطوموبيل. قالت لي زعما بلا ما تجي حتى ال centre على رجلك، حيت راه كاينه واحد المسافة بين البلاصة فين ساكنة انا وال centre ديال هاد المدينه. قالت لي انا غادي نجي عندك غير تسنيني وصافي. لبست ودابا كنتسنى فيها، غادي نهبط لواحد البلاصة نتسناها. نوريكم نيت ال outfit ديالي. لبست هاد الجاكيط هادي راه كتعجبني وعزيزه عليا، حيت انا كنحماق على هاد ال couleur، راه ما يمكنش البوردو. هو احسن couleur عندي من بعد ال noir. صافي، ولبست تحت منه هاد التيشيرت جين، درت sac كبير هاد المرة وصافي، وسبرديله، وهادشي اللي كاين. دابا غادي نهبطوا، غنوريكم الطريق. راه فن vraiment، واحد الطريق. البلاصة بعدا في انا ساكنة راه واعره، والمنظر اللي قدامها راه vraiment زوين، انا غادي نوريه لكم. المهم من هاد الجهة كاين هكا كيبان لكم الجبال، وعرفتوا راه بعض المرات هذاك السحاب اللي كيبان فوق الجبال vraiment كيهبط، كيولي بان لكم السحاب لتحت، وزعما بحال تحت من القمه ديال الجبل. ومن بعد ملي كتجيو مثلا توقفوا هنايا كيبان لكم ال lago. دابا حيت شوية كاين الغمام مضبه الدنيا، donc راه ما غيبانش مزيان، ولكن ها هو، انا غنزومي عليه واحد شويه. هذاك راه كامل lago كيبان من هنايا. vraiment الدنيا زوينه، كلها خضرة، حيت ايطاليا بحال هكا دايره، ما عندهمش مثلا من غير هذوك المدن اللي vraiment كبار كبار، ما كتلقاش الدنيا كاملة ديور، شوارع ولا لا. كتلقى مثلا ديور هنايا شويه، كتلقى هنايا الدنيا كاملة خضراء. كتلقى المهم ماشي فحال ايطاليا راه كاملة فحال هكا. يعني الا الناس راه تفرجوا في هذا الفيديو ساكنين في ايطاليا راه غيأكدوا لكم في les commentaires. دائما هذه ما كيعتبروهاش هما مثلا عروبيه ولا شي حاجه. كيف ما شفتوا مثلا هنايا كاين الديور، كتمشي لهي عاوتاني كتلقى واحد مجمع سكني، يعني تا هو فيه الديور، عاوتاني كتمشي لهي ها كتلقى الديور، ولكن ما كيتجمعوش كلشي في بلاصة واحده. المهم هادشي اللي كاين. صاحبتي شنو عندها؟ تاو. حنا دابا غاديين نفطروا وموراها نخرجوا لشي بلاصه. دابا فطرنا وغادي نمشيو للاكشن. غادي نوريكم اكشن، هي اكسيون حيت انا كيقولوا لها اكشن. وصافي هادشي اللي كاين. المهم صاحبتي راه ظريفه، بغيت هي دابا ما تتفهمنيش، ولكن بغيت vraiment نهضر لكم عليها. انا كنت واخده واحد النظرة ماشي خايبه، ولكن كنت واخده زعما مستحيل انا ندير شي صاحبه ايطالية ولا شي حاجه، حيتاش ما عرفتش كانت كتجيني ما غاديش نتفاهم معاهم، الثقافة ماشي بحال بحال، ولكن vraiment تفاهمنا بواحد الطريقة ما يمكنش. واخا هي ثقافتها بعيدة عليا كل بعد، ولكن vraiment تفاهمنا، كنتفاهموا في اغلب الحوايج، وهادشي اللي كاين. كتعاوني بزاف في الخدمه، قلتها لكم، في اللغه، في كل شيء. وحتى هاد le geste اللي دارت معايا اليوم vraiment كيعني ليا بزاف، باش انا ت proposer عليا نخرجوا، حنا ما عندناش واحد العلاقة بيناتنا كبيره، شي حاجة اللي زوينة زوينة بزاف. وهادشي اللي كاين. كنقول للبنات اللي هنا في ايطاليا حتى هما غير زعما تصاحبوا مع البنات هنا في ايطاليا، غيعاونوكم بزاف في كل شيء، وهادشي اللي كاين. Ho detto a loro che tu molto gentile, molto simpatica, mi aiuto al lavoro, aiuto a tutto per quello. E basta. حنا دابا وصلنا، جيت نيشان لهاد البلاصة ديال les couvres ديال التليفون، كنقلب على couvre التليفون ديالي، ولكن malheureusement ما لقيتش. انا عندي iPhone 6 Plus ولقيت غير normal هو هذا، وانا خصني اللي كبر منه. لقيت هادو كنت باغاهم، يعني هادو كيداروا في التليفون وكتقدروا مثلا تلصقوهم في الحيط ولا هذا وديروا فيديو ولا شي حاجه، ولكن بغيت ناخذ مجموع، يعني ال couvre مع هذا مع كلشي. اخباركم؟ كنحماق على هاد les tableaux، هادشي ديال الدار. شوفوا هذا شحال cute وزوين، vraiment هادشي كيعجبني بزاف. داو داو معايا ناخد نلقى شي دار ونقادها على ذوقي وندير les tableaux. شوفوا هذا تاني شحال فن، واخا كبير ولكن زوين زوين بزاف. راه هي صاحبتي. Vraiment هاد اكشن فيها كلشي. انا غنوريكم مازال راه فيها بزاف ديال الحوايج، اي حاجه تخطر لكم في بالكم فيها. داكشي ديال الدار، الماعن، vraiment فيها كلشي. شوفوا هادي حتى هي شحال زوينه، هادي ديال الدوش، تحطوه في الدوش، تحطوا عليها شي حاجة ديكورات ولا شي حاجه. هادي حتى هي زوينه. لقيت حتى الكراسه. شوف خبركم دابا كيفاش كنفكر دابا ملي غادي نلقى الدار، زعما شنو غناخد، شنو غنشري. شوف هادو شحال زوينين. شوفوا هنايا تاني هادشي كامل ديال الدوش، هادشي كامل كيتحط في الدوش. هنا كاين غير هداك الشيء اللي كبير هكا، سوبيرات، شبكات. المهم انا كنعطيكم فكرة الناس اللي في المغرب، اما الناس اللي هنا عايشين في اوروبا راه عارفين اكشن شنو فيها. هنا كاين عاوتاني الفوطات، les serviettes. يا حصيره، والله الا حصيره، اول مرة نشوف حصيره في الطاليان. Donc كاين كلشي، وراه كاين حتى الميك اب، ولكن الميك اب اللي ما نصحكمش تاخذوه من اكشن. سكان كاين كلشي. بداو كيديروا les maillots ديال البحر. هنا كاين الحوايج، البيجاما. شوفوا هنايا كاين هاد les couvre-lits واقيلا. شوفوا هادو عاوتاني نقرا لكم الاثمنه. بحال دابا هادي البنات راه عارفينها ديالاش، كدير les boucles في الشعر، كدير نقولوا 13 اورو اللي هي 130 درهم تقريبا وشي حاجة. كاين عاوتاني هاد المشطه هادي تاهي نفس الثمن. هذا اللي كيجيب كاع les pièces ديالو كيدير نقولوا 200 درهم، لان 190 و 95 زعما 19 و 95 هي 200 درهم. كاين هاد التخربيق ديال البنات. هنا كاين les sérums ديال الشعر. هنا كاين كيطلعوا لي في التيك توك كيقولوا زعما راه هادشي زوين وهذا، ولكن انا صراحة عمرني جربت هادشي ديال الشعر من هنايا، حيت انا اصلا شعري كنخاف عليه vraiment متضرر، ما كنبغيش نزيد نستعمل ليه شي حاجة زعما ماشي هذيك ولا ما معروفاش ولا. ايوا هادشي اللي كاين. غنمشي دابا نوريكم الماعن. ماما تفرح مني غنوري الماعن، عزيز على هادشي. اخباركم؟ انا كيحمقوني هادو، ما غنبدا ندير sport غير باش نبقى نشرب الماء في شي وحده من هادو. هادي فنه، شفتوها شحال فنه، حتى هادو زوينين اللي فيهم هاد العقيق بحال هكا. كاين هادو ديال الدراري الصغار. المهم هما الماعن. شوف هاد les cassettes شحال زوينين، فنين صراحة. شوف هاد عاوتاني. ها انت يا ماما، هي المقله ديال البغرير. لا لا ماشي ديال البغرير هادي، لا هادي ديال البيض. Scusami. شوفوا هادو شحال فنين، vraiment زوينين هادو. يا شوفوا هادو ديال تيديروا فيهم الملحة بزار وداكشي، فهمتي؟ باش كتحطوهم، يعني كتحطوا مثلا البزار هنايا، حبوب الملحه، وكيطحنوا راسهم direct في ال plat. زوين style ديالهم، حمقني الصراحه. شوفوا هاد les plateaux شحال فنين، زوينين. اخباركم؟ كيعجبوني هادو، واخا انا راه ما كنشربش القهوه، ولكن مني غادي تكون عندي شي دار غادي نحط mes décors، حيت كيعجبوني style ديالهم vraiment زوين. صافي، هنايا كاينين الكيسان. كيسان وهادوك، شوفوا هادي ديال كيديروا فيها العصير وداكشي، شحال فنه، زوينة vraiment، عجباتني. وما غالياش، راه ثلاثة غير نقولوا 10 اورو اللي 100 درهم، vraiment زوينين. شوفوا هاد les tasses يمكن شحال فنين. vraiment زوينين، ولكن هادو ديال الناس ديال القهوه، انا ما عنديش مع القهوة بصفة نهائيه. ولكن واخا ما عنديش مع القهوة كيعجبني هادشي. vraiment هادشي فن صراحه، ناري بحال ولا كيعجبني هادشي ديال الدار. شوفوا هذا شحال زوين، شوفوا شحال فن. هادي كدير 170 درهم، هادي ديال الخبز. حنا كاع ما عندنا هادشي في المغرب ديال، المهم ماشي ما عندناش الثقافة ديالو، يعني نشدو هكا الخبز كاينين المقله البانيني اللي مازال كلشي في المغرب كيبغي يشريها. ايوا هادشي اللي كاين. صافي، هنايا كيبقى داكشي ديال التنظيف وديال les pulizie، يعني نظافه. هما احسن حاجة هنايا عندهم في اكشن هي هادشي، vraiment كلشي الناس كيجيو لها غير على قبل هادشي. بالخصوص هذا. شوفوا الناس ديال المغرب، الا عندكم شي واحد في اوروبا قول ليه يجيب لكم غير هذا، عرفتي؟ هذا تحكوا به البوطه، المهم اي حاجة inox وداكشي كترجع كتبري vraiment. ديك البلاصة ديال الميك اب وداكشي، ولقيت واحد الميزة فنه كنت باغا ناخذها من SHEIN، ولقيتها هنايا. Vraiment زوينة هاد la valise ديال الميك اب، راه صغيرة ما كتبانش زعما ماشي كبيره، غير في الفيديو كتبان كبيره. وشوفوا فيها مراية vraiment زوينه، والداخل ديالها شفتوا كيفاش دايره. وانا غنمشي للدار ونستف فيها الميك اب ونوريها لكم. صافي هادشي اللي كاين. المهم بس الميك اب راه فيها داكشي اللي تحتاجو مثلا ديال الضفار، المهم ولكن الميك اب انا صراحة ما عمرني زعما ناخذ شي حاجة ديال الميك اب من اكشن، ما عرفتش علاش، حيت انا اصلا وجهي حساس، ندير ليه شي حاجة ماشي هي هذيك تصدقي غير نادمه. ولكن كناخذ بحال هكا الا بغيت مثلا، الا بغيت مثلا هادو ولا مثلا المهم شي حاجة اللي ماشي هكا شي produit اللي غادي نديرو على البشرة ديالي، si كناخذو من هنايا. شوفوا هادي فنه وقيلا غناخذها. المهم تمشي للدار وغنوريكم كلشي داكشي اللي خديت. المهم وريتكم هادي ولقيت حتى هادي وما عرفتش شنو ناخذ. نوريكم هيا شوفوا كيفاش دايرة. ودابا هادي كبر من هادي، وانا عندي les palettes كبار، donc هادي غتهزهم وهادي لا. ولكن هادي بحال صحيحه. ومجموعه، فهمتوا؟ شفتوا كيفاش دايره؟ ما عرفت الصراحة شنو ندير. انا اصلا هادي هاد الشكل هكا عندي في حاله، donc واقيلا غناخذ هادي باش ما تبقاش ليا في خاطري. وشوفوا شنو لقيت عاوتاني. شوفوا هادي شحال زوينه، فيها مراية وهي من الداخل كيفاش دايره. شفتوا؟ vraiment فنه، كتحطوا فيها les bijoux ديالكم وداكشي، زوينه. و صافي خديت هذا. شنو كاين عاوتاني باش نوريكم؟ شنو هي هادي؟ نكتشف معاكم. تا هادي فيها مراية والداخل ديالها بحال هكا ديال les bijoux، هادي باينين. صافي هادشي اللي كاين. هو صراحة كاينه شحال من حاجه، ولكن الا جيت غير نبقى نشري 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 ما غنتقاداش، donc غنكتفي غير بهاد الجوج هادو. وكيف ما قلت لكم انا جيت على قبل ال coffre ديال التليفون ما لقيتوش. لقيت غير هذوك اللي اصلا كنت باغاهم، ولكن حتى ناخذ كلشي من بلاصة وحده، sinon نقلب في Shein كاينين وناخذهم. انا الحاجة الوحيدة اللي كتعكزني على Shein ولا امازون هي انهم كيتعطلوا vraiment. ملي كت commander شي حاجة كتعطل، داكشي علاش كنعكز. انا كنبغي الحاجة صافي نشريها توصلني في البلاصه. جينا ل un centre commercial باش نشوفو نيت الا لقيت شي coffre زوين التليفون ناخدو، وصافي هادشي اللي كاين. شوفوا كيخاف هزاتو، ما يمكنش شحال فيهم ديال الانسانيه، ما يمكنش. لقيت هادو غادي ناخدهم، بغيت نديرهم في ودني حيت انا في الخدمة ديما جامعه شعري، donc ودني كيبقاو خاويين، وقلت ناخدهم. شوفوا بعدا ضفاري كيفاش كيبانوا في الضوء، كيبانوا زوينين. المهم عجبوني هاد الخواتم هادو، ولكن ما عرفتش كيفاش نقيسهم. كيديرين les tailles ال M، ال S، ال L، ولكن ما يمكنش ناخذهم بلا ما نقيسهم، هما بزاف وغاليين، و déjà راه غاليين. راه غير هادو انا نقول لكم شحال دايرين. كيديروا، المهم كيديروا شي 7 اورو، 6 وشي حاجه. شفتوا؟ طب ما يمكنش انا ناخذهم وما يجوش قدي ونضيع فيهم، donc خديت غير هادو. قولوا لي كيفاش جاوكم. بغيتش ناخذ بحال هكا، هادو عجبوني si هادو ولكن كبار. كاين عاود هادو عاوتاني صغيورين حتى هما زوينين، ولكن هادو كيبغيو تكونوا زعما تاقبين ودنيكم جوج تقبات ولا هادي ديروا جوج شكال، انا عندي وحيده. صافي هادشي اللي كاين. كاين هاد l'argenté، ولكن انا كنبغي الذهبي، الذهبي اخوتي. المهم حنا مازال كندورو. خديت ال coffre للتليفون، واخا ماشي ال couleur اللي بغيت وماشي الشكل اللي بغيت، وخديت واحد اللعيبة كتلصقوها في التليفون من اللور، تقدروا هكا تلصقوه مع الحيط هكا ديروا فيديو ولا شي حاجه، راه كنت قلتها لكم. باش هكا تسهل عليا القضية. بغيت نلصق التليفون مع الحيط ونبقى نهضر معكم تجيني ساهله. صافي ودابا جينا عاوتاني لواحد ال magasin يات في هذا المول هذا، فيها واحد اللعيبات زوينة vraiment ديال الكوزينة وداكشي. ما عرفتش علاش انا وليت كنجي لهادشي، واش حيت كنقلب على الدار والله ما عرفت. المهم ولا كيعجبني هادشي، ما عرفتش علاش، واش كبرت شرفت ولا ما عرفتش. ايوا هادشي اللي كاين، غنوريكم. شوفوا لي هادشي شحال cute وزوين. شوف انا vraiment راه تيحمقني هادشي. فنين. شوفوا هنايا هاد السوبيرات شحال زوينين. ها ماما شنو كيعجبها، ماما يحطوه هنايا صافي وتهناو عليها. انت يا ماما غير جي عندنا، جي عندنا نجيبوك هنايا، خدي اللي بغيتي غير جي. صافي ومن الجهة الاخرى كاين الحوايج وداكشي. عرفتوا انا شحال كنحماق على هاد الاباجورات، راه ما يمكنش. شوفوا هادي شحال زوينة، شوفوا شحال زوينة. هادي بعدا اللي فيها هاد الورد rose حمقاتني. عرفتي راه ما كرهتش ناخدها، كون كان عندي فين نحطها هذا غادي ناخدها. Vraiment فنين فنين كيحمقوا. وشوفوا الثمن، شوفوا لي هادو صغيورين شحال زوينين، كاع ما لاحظتهم في الاول. Vraiment واعرين واعرين واعرين. هادو ديال les terrasses هكا كيتحطوا في les terrasses وداكشي. ايوا vraiment كلشي فن، vraiment هاد البلاصة واو. صافي صافي، هادي ما يمكنش ما نشريش منها. بخباركم راه تنحمق على هاد الشمع اللي فيه البارفان، راه ما يمكنش. المهم انا دابا غنجرب معاكم شي وحده نشموها. ما يمكنش، هادي ديال الورد واعرة واعرة. نشوفوا هادي ديال الكوك، ما يمكنش. عرفتوا على ريحه، راه واخا نوصفها لكم ما غاديش نعطيها حقها، vraiment واعرة. كاينين هذوك الصغيورين، كاين كيعجبوني هاد الكبار، وبالخصوص الا كانوا هكا في شي لعيبة زوينة هكا مستيليه واو. كاين هادو عاوتاني غنوريكم. فنه هادي، شوف فنه، عرفتوا واحد الريحة غير تشم فيها الله. شوفوا لي عاوتاني شنو لقيت، راه ما يمكنش انا غنحمق هنايا. شوفوا هذا شحال فن. دابا جينا نتغداو، غناخدو piadina بحال ساندويتش وصافي. انا غنوريكم البلاصة اللي غنصفها، vraiment زوينة، حتى الماكلة قالت لي عندهم زوينة، donc غنجربو. المهم انا دابا جلست sì certo، خلات عندي بوبيا. Guarda, vorrei fare. Vieni, vieni, vieni. Cosa c'è? È andata Giada. المهم وكوكا زيرو غندوقو نقول لكم واش بنين. هاي مهم انا رجعت للدار دابا، غنوريكم كاع داكشي اللي خديت وعطوني الراي ديالكم. خديت واحد الحاجة اللي ما وريتهاش لكم فاش كنت كناخدها، قلت حتى نوصل للدار ونوريها لكم على خاطري. ما كنتش معول كاع ناخد شي حاجة ديال الحوايج، ولكن ملي شفتها ما قدرتش، عجبتني وانا كنت مشهيه نلبس هذاك style ونشوف كيفاش غيجيني، donc خديتها صافي. انا الحاجة راه قلتها لكم واقيلا ما عرفتش امتى قلتها، المهم راه قلتها واقيلا ما عرفتش امتى قلتها، ولكن راه قلتها كنهضر على فيديوهات القدام. انا une fois كتعجبني الحاجة شفتها وعجبتني vraiment وعجبتني وعارفه راسي ما غاديش نعاود نلقى في حالها من بعد، صافي ما كنترددش ولو يكون عندي غير الثمن ديال هذيك الحاجة كناخذها صافي، ما كنعكش. صافي. المهم انا نبدا لكم داكشي اللي خديت من اكشن، حيت راه زدت واحد الحاجة ومن بعد نوريكم شنو خديت في الحوايج. المهم نبدا لكم اكشن. OK غنحل معاكم هادشي اللي خديت. خديت هادي ديال الميك اب، فيها مراية بالضو، يعني كتشارجا وكت organiser فيها كاع الميك اب ديالك. كندير فيديو تاو. المهم اختي دخلات داكشي علاش قطعت الفيديو، غادي نكمل معكم دابا. اختي ما كتبغيش تبان. المهم اختي راه vraiment كتفرج في يوتيوب بزاف وكتفرج في البنات بزاف وداكشي، ولكن هي ما كتزعمش هكا تبان ولا شي حاجة. Donc غنحل معكم، نديرو unboxing. ما كاين يقطع، انا ما كنعرفش شي حاجة سميتها نقلب على من خصها تحال ولا. يلا شوفوها نتوما الاولين، انا نشوف معكم غير في الكاميرا. هادشي زوين والله الا فن. عرفتوا فيها المراية مازال فيها البلاستيكه، شفتوا كتشارجا، شفتوها زوينة، هادي غتنفعني في الفيديوهات. فيها هادي ها هي كتحيد، كتخشيو فيها هنا داكشي اللي بغيتو، وشوفوا شوفوا شنو فيها. واو. فيها مراية صغيرة وهكا تقدروا مثلا تلصقوها في شي بلاصه، شفتوا؟ وفيها ال chargeur من تشارجيو المراية حيت كيشعل فيها الضو، وفيها البلاصة ديال كل حاجه. غير هو كيف ما قلت لكم ما غاديش تهز ليا les palettes ديالي، انا عندي les palettes. خديت pinceau، نوريكم هذا ديال ال blush، كبيرة شويه. donc شوفوا شحال cute، شوفوا شحال زوينه. مهم كنت محتاجاها حيت ديولي vraiment قدامو. مازال باغا ناخذ شي pack يكون كبير فيه كل شيء، ولكن بشوية بشوية كيتكال بودنجال. ما عرفت منين جبت هادي، المهم كنسمع. المهم بشوية بشويه، مبغيتش نبقى انا نشري بزاف، واخا دابا وراه vraiment كنشري بزاف. وخديت هاد ال brume هادي، عرفتي واحد الريحة فيها. شوفوا البنات، اللي حداها شي اكسيون هنا في اوروبا، حيت اكسيون في اوروبا كاملة راه فيها نفس الحاجه، سيروا خذوا هادي بالضبط. راه كاينين بزاف ولكن هادي بالضبط، انا نوريكم سميتها. عرفتوا واحد الريحة فيها، عرفتوا بعدا انا رشيتها في يدي باش نشمها، راه دابا شي ساعتين ومازال فيا والله العظيم. عرفتوا فن فن vraiment، فيها واحد الريحه، عرفتي ديك الريحة ديال النقا، ديال بحال خارجه من الدوش بحال هكاك، vraiment واعرة واعرة واعره. خديتها انا على قبل الخدمة وداكشي، فهمتي؟ ما يمكنش مثلا الا عندك شي بارفان غالي داكشي تبقاي ديريه يوميا يوميا يوميا، ما يمكنش. donc من الاحسن تاخدي شي brume بحال هكا تبقاي ترشيها، اصلا ما غالياش، donc ما غتبقاش فيك الا سالات. واخا هادي راه غتبقى فيا الصراحة حيتاش عجباتني، vraiment زوينه. ودابا غنوريكم شنو خديت في الحوايج. ما كنتش معوله ولكن عجباتني وخديتها. المهم كتجي في هاد ال packaging حيتاش كتختاريه، حيتاش هاد البلاصة اللي خديت من هاد اللعيبة هادي vraiment دايرين واحد ال concept زوين. دابا ملي كتبغيو تشريو الحاجة وكتمشيو la caisse، كتاخدوا ال sac كيدير شي 50 centesimi اللي تقريبا شي 5 دراهم، وكيكونوا بزاف ديال الشكيلات وانتم كتختاروا منهم. انا اختاريت هذا الشكل هذا، شفتوا؟ دايرين المهم concept زوين عجبني، كيحمسك تاخدي داك ال sac، فهمتوا؟ بعد مرات انا ما كنبغيش ناخذ sac، صافي كنقول لا عندي بزاف في الدار، عشان نبقى كل مرة نشري sac نشري sac. ولكن ملي كتلقاي هكا شي concept زوين كتزعمي تاخدي. المهم نوريكم، شوفوا شوفوا شحال زوينة هادي، salopette بال jean ديالها. ما عرفتش واش كتبان مزيان ولا لا، ولكن شوفوا راه غادي نخرج وغادي نلبسها. bien sûr كتلبس تحت منها شي تيشيرت هكا بياض ولا noir ولا شي couleur ولا شي حاجة كيف ما بغيتو، وكتلبس فوق منها هاد ال salopette. شوفوا راه ما كتبانش في الفيديو مزيان، عرفتو؟ مباشرة راها فنه ومستيليه، vraiment واعرة واعرة واعره. الجين ديالها خطير، vraiment qualité واعره، وحتى في اللبس عرفتو انا ملي قيستها صافي. واصلا البنت اللي كانت معايا قالت لي دي ما تضيعيش، راه vraiment جاتك زوينه. وهادشي اللي كاين، نتمنى تكون شفتوها مزيان ونتمنى تكون عجباتكم. انا غنحاول نهزها من هنايا. شوفوا شوفوا حتى الجين ديالها راه كيجي عريض، vraiment عريض وطويل. صافي انا غادي نستيليها، غنلقى لها شي لبيسه، وباغا نمشي لواحد البلاصة غادي ندير فيها vlog. هادي تبقى مفاجاه. غنمشي لواحد البلاصة زوينة زوينة بزاف غادي تعجبكم وغنصور لكم bien sûr. اخر حاجة المهم خديت هي هادي قلم. انا كنحماق على هاد les crayons ديال الفم ولا ديال العينين، ماشي كنحماق عليهم vraiment. صافي هادشي اللي كاين، نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، نتمنى تكونوا استمتعتوا معايا ودوزتوا معايا نهار زوين. انا vraiment داز عندي اليوم زوين بزاف. فرحت الصراحة لحقاش خرجت واكتشفت شخصية جديدة وثقافة جديده، حيتاش راه مزيان. انا دابا تبدلت عندي ديك الفكرة vraiment، حيت انا في الاول ملي جيت هنا كانت كتقول لي اختي راه خصك تعرفي على ناس جداد، يعني كتقول لي راه الا طولتي هنا ضروري خصك تعرفي على صحابات جداد طاليانيين وهذا باش تحاولي تندمجي، يعني تندمجي معاهم. كنت كنقول ليها لا والله. انا كنتمنى اختي الا شافت هذا الفيديو تكومونطي، دير commentaire وتقول لكم. كنت كنقول لها مستحيل، انا ما نقدرش نتفاهم مع. هاد الناس، يعني كتجيني ثقافتهم مختلفة على الثقافة ديالنا بزاف يعني. ولكن vraiment الناس طوب وحجر والناس شخصيات، يعني تقدري تلقاي واخا من ثقافة اخرى وجنسيه اخرى وبلاد اخرى بعيدة عليك، تقدري تلقاي واحد الشخصية كتشبه ليك، ولا ماشي بالضروري كتشبه ليك ولكن كتفاهمي انت وياها. بحال دابا انا هاد البنت تفاهمت انا وياها، كيف ما قلت لكم راه بعض المرات هي كتكمل ليا هضرتي، انا راه ما كنعرفش نخرج حتى الجملة مقاده، كتقول لي فهمتك بغيتي تقصدي، كنقول لها sì، عرفتوا راه vraiment وكنضحكوا vraiment، غير كنقولوها كنضحكوا عليها، اي حاجة قلنا كنبقاو نضحكوا نضحكوا نضحكوا. هادشي اللي كاين. هي خصكم تعرفوا واحد القضية، في الخدمة ديالنا كاينين بنات طاليانيات، يعني انا وقيله الوحيدة اللي اجنبية معاهم، و vraiment هي تفاهمت معايا انا اللي اجنبية اكثر من اللي تفاهمت مع البنات اللي معاها ونفس الجنسية. انا فرحانة بهذا الشيء وهادشي اللي كاين. حتى نتوما نتمنى تشجعوني حيت غنسالي الفيديو، يعني تخليو لي like، des commentaires، علاش لا ديروا لي subscribe، غتشجعوني بها بزاف vraiment. انا راه تنقول لكم في اي فيديو، حيتاش vraiment راه تندير واحد المجهود عرفتو مع الخدمة والدار وكل شيء. كيدقوا راه نكمل لكم، المهم غنكمل لكم دغيا. دخلوا بنات اختي، بغيت نقول لكم نشوفكم من بعد، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. نتمنى هذا يكون عجبكم، ونتمنى تخليو لي des likes و des commentaires وديروا لي subscribe، غتشجعوني بها بزاف. وهادشي اللي كاين، وبسلامه عليكم.